اليوتيوبر الياس المالكي قرب يخرج من الحبس، والطوجني خرج بعفو ملكي، اما واحد مومو تاكد له الحكم ديالو. وشنو مصير الزفزافي؟ حتى هادشي المغاربة حتى غير عاد خطب ملكنا في عيد العرش، وكما كل عام الالاف السجناء تيخرجوا بعفو ملكي، وهذا العام خرجوا 2476 منهم صحفيين مشهورين ونشطاء في الفيسبوك واليوتيوب. والصحفيين اللي خرجوا هما عمر راضي، توفيق بوعشرين، وسليمان الريسوني، واليوتيوبر الطوجني والعالمي ويوسف الحرش. اما مومو l'animateur ديال هيت راديو تاكد له الحكم ديال 4 شهور. وشنو plan الزفزافي؟ الزفزافي يدوز العقوبة ديالو الحبسيه كاملة، حيت عمرو بغى يطلب العفو الملكي، حيت بالنسبة له ما دار والو وغير مظلوم. وفي النهاية خبر زوين للمتتبعين ديال streamer الياس المالكي، ترى ما بقى له والو يخرج، خرج الحكم ديالو و3 شهور نافذة، ولكن ما تخافوش دوز منها 2 و3 الاسابيع، بقات له غير سيمانه. ودابا خليو لي كلمة في حقه غادي توصلوا الفيديو. حتى تما المغاربة. وعليكم السلام. ايه انت اللي كدير داك البرنامج ديال اش تما؟ هو شي اش تما، شي اش تما. اش تما.